مساء الخير، أنا الفنان الشامي يلي بسرني إني طلع عليكم الليلة عبر شاشة LBCI اللي دايما كانت مرادف للنجاح والإبداع بعالم الفن، لشارك معكم خبر كتير سار، هو إنه قناتي على اليوتيوب تخطت المليار مشاهدة بأقل من سنة واحدة بس. صحيح إنه الأرقام ممكن تكون مقياس للنجاح، بس هي منا الهدف الحقيقي، هي ترجمة لحبكم لأستمر بتقديم أعمال بتليق فيكم أنتم. وكشاب من الوطن العربي عمره 22 سنة، رسالتي لكل شباب جيل اليوم: اشتغلوا، تعبوا، آمنوا بحالكم قبل كل شيء. النجاح منه إلا مفتاح لأبواب كتيرة، والحياة للي بيحب المغامرة. كونوا حالكم وما رح توصلوا إلا للي بتحلموا فيه. خلوا حلمكم ولد صغير بيكبر فيكم ومعكم وقدامكم، مثل ما حلمي بلش صغير وكبر بفضلكم انتم. شكرا لأنكم جزء من هالنجاح، بشوفكم قريبا. ولهون بتنتهي نشرتنا. مارلين بتلاقيكم على نشرة منتصف الليل. حب وحنان، إلى اللقاء.